الحمد لله ذي العظمة والجلال والإكرام الذي تفرد بكل جمال وكمال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك ولا ند ولا مثال له، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، وهو الكبير المتعال. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه وخليله، كريم الأخلاق وطيب الخصال، وهو خير من تقرب إلى الله بالإجلال والإعظام، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه، خير صحب وآل ما تجددت البكور والآصال. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة الخاطئة بتقوى الله عز وجل، وأحثكم على طاعته، وأحذركم وبال عصيانه ومخالفة أمره، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أما بعد، فيا أمة الحبيب الأعظم صلوات ربي وسلامه عليه، إن الهجرة النبوية الشريفة ينبغي عندما نستمع إلى سيرتها يجب على الإنسان أن يتعظ بسيرة المصطفى المجتبى صلوات ربي وسلامه عليه. فسيرة النبي صلى الله عليه وسلم هي لنا لكي نتبع أخلاقه، ولكي نتبعه في أقواله وأفعاله، ولكي نتبعه في كل شيء أمرنا به. لذلك ينبغي للمسلم العاقل عندما يسمع سيرة النبي صلى الله عليه وسلم ينبغي له أن يتبعه، لأن في الهجرة النبوية الشريفة عندما هاجر النبي من مكة إلى المدينة المنورة هاجر بسبب إيذاء قريش لرسول الله ولأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لذلك أصبح وأراد النبي في مكة وأمر أصحابه سرا، أمرهم بالهجرة سرا، لكي لا تدري قريش أن النبي هاجر من مكة إلى يثرب وإلى المدينة المنورة، فكلهم هاجروا سرا، حتى أن سيدنا أبا يحيى وهكذا يلقب عندما أراد الخروج من مكة إلى المدينة أخذته قريش رهينة ومنعوه من الهجرة، وكان عنده شيء من المال، فقال: يا معشر قريش، أرأيتم لو جعلت لكم مالي أتخلون سبيلي؟ أرأيتم لو جعلت لكم مالي أتخلون سبيلي، أي أن أهاجر معهم؟ فقالوا: نعم نخلي سبيلك. فأعطاهم جميع ما يملك حتى استطاع الهجرة مع رسول الله. هاجروا بأموالهم وبأرواحهم وبأزواجهم. فعندما وصل إلى المدينة المنورة قال له النبي صلى الله عليه وسلم: ربح البيع أبا يحيى، ربح البيع أبا يحيى. دفع ما يملك من أجل الهجرة إلى الله ورسوله. هذا أيها الأحبة كانت الهجرة سرا. وأما سيدنا عمر رضي الله عنه فركب فرسه وحمل سيفه وطاف حول البيت وأصبح ينادي: معشر قريش، من أراد أن ييتم ولده وأن ترمل زوجته فلينتظرني عند ذلك الوادي. وهاجر سيدنا عمر، هاجر جهرا ولم يمنعه أحد، لقوته ولثقته بالله ولجماله وجلاله.
فخافوا منه ولم يمنعوه من الهجرة. الدروس المستفادة أيها الأحبة من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم: أولا، حفظ الله تعالى لنبيه وتأييده له. الله عز وجل حفظ النبي بعد أن هاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم. علمت قريش بأن محمدا قد هاجر، فاجتمعوا وأقاموا مجلسا لكي يتآمروا به على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. تآمروا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حتى أنهم جمعوا من كل قبيلة شابة لكي يقتلوا النبي محمد ضربة واحدة. وهذا الاختيار أيها الأحبة من كل قبيلة شابة حتى لا يستطيع بنو هاشم الأخذ بالثأر، حتى يضيع الثأر من قريش، لأنهم كانوا كثر وكانوا من كل قبيلة شابة. فعندما تآمروا وذهبوا إليه وقفوا أمام المنزل واصطفوا أمامه، وقفوا بجانب المنزل من طرف اليمين ومن طرف الشمال. فجاء سيدنا جبريل، جاء الحفظ الإلهي، جاء سيدنا جبريل قال: يا محمد، إن الله عز وجل يأمرك أن لا تنام في هذه الليلة في منزلك، لا تنام في هذه الليلة. فجعل مكانه سيدنا علي لرد الودائع ولرد الأمانات. فعندما خرج رسول الله من منزله أصبح يقرأ قوله تعالى: وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. فأعمى الله قلوبهم وأعمى الله أبصارهم، حتى أن النبي خرج وأصبح ينثر التراب على رؤوسهم. فأعمى الله أبصارهم وأعمى الله قلوبهم، ولكنهم بالأساس ليس لهم قلوب وليس لهم بصيرة ولا بصر، فخرج رسول الله من بينهم. أيها الأحبة، نستفيد من حفظ الله لنبيه أن الإنسان، أنا وأنت، إذا حفظنا أوامر الله عز وجل حفظنا الله في الدنيا والآخرة. نحفظ أوامره بالامتثال والاتباع، ونواهيه بالانتهاء عما حرمنا إليه ونهانا عنه، ننتهي عما نهانا عنه ونفعل ما أمرنا به، نكون ممن حفظهم الله بإذن الله. لذلك جاء في الحديث عن سيدنا ابن عباس رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، وفي رواية: احفظ الله تجده أمامك. أيها الأحبة، كن مع الله واحفظ أوامر الله، يحفظك الله في أهلك وفي ولدك وفي تجارتك وفي عملك وفي سفرك وترحالك وحضرك وكل شيء. فاحفظ أوامر الله يحفظك الله عز وجل. الدرس الثاني أيها الأحبة قبل الأخير المستفاد من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم: أهمية المسجد ودوره في التعليم ودوره في رص الصفوف. المسجد أيها الأحبة أول عمل قام به النبي صلى الله عليه وسلم عندما وصل إلى المدينة المنورة وتنورت برسول الله صلى الله عليه وسلم، أمر أصحابه ببناء المسجد، فبنى المسجد الشريف المدينة المنورة، وشارك الصحابة مع رسول الله في بناء المسجد. المسجد أيها الأحبة له فضل عظيم عند الله. الله عز وجل في القرآن امتدح أهل الإيمان الذين يهتمون بالمساجد ويسبحون الله ويكبرون الله في المساجد، مدحهم وجعلهم من أهل الإيمان. قال الله عنهم: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. المسجد أيها الأحبة ليس فقط من أجل المناسبات، علينا أن نفعل المسجد من خلال المحافظة على الصلوات الجماعة في المسجد في كل يوم، وعلينا أن نفعل المسجد بما عندما نأتي إلى المسجد كم من إنسان تراه لا يصلي، كم من إنسان تراه غافل عن المولى جل جلاله، فأتي به إلى المسجد. وإذا أتيت به إلى المسجد وأصبح يصلي فوالله بكل تسبيحة وبكل حرف من القرآن لك الثواب أيضا. لماذا؟ لأنك أتيت به إلى الله، كان مع غير الله فأصبح مع الله عز وجل. أن نفعل المساجد ليس فقط في المناسبات، ليس في رمضان، وليس أن نقرأ القرآن أيضا في المناسبات في يوم الجمعة وفي العيدين، وإنما ينبغي للإنسان أن يكون دائما في المسجد وأن يفعل وأن يزيد في إيمانه مع الله، لأن في المساجد زيادة الإيمان، وفي ذكر الله عز وجل، وفي المسجد أيضا راحة للقلوب وطب وشفاء بإذن المولى عز وجل. والدرس الأخير المستفاد من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم نستفيد منه جميعا أن النبي قال لسيدنا أبي بكر وهما في الغار: لا تحزن إن الله معنا. هذه الكلمة أيها الأحبة قالها رسول الله صلى الله عليه وسلم في الغار، وسيدنا أبو بكر وهو خائف على أن قريش أن ترى أقدام وآثار أقدام سيدنا محمد وأقدامه، فقال له النبي: يا أبا بكر لا تحزن إن الله معنا، فكن مع الله يكن الله معك. أيها الأحبة، من كان مع الله كان الله معه، ومن كان الله معه فمن عليه، ومن كان عليه فمن معه. فنسأل الله عز وجل أن يجعلنا في معيته، وأن يجعلنا ممن يحفظ أوامر الله ونواهيه، ونسأل الله عز وجل أن يجعلنا ممن يقيمون الشعائر في المساجد في كل يوم، إنه على ما يشاء قدير، وبالإجابة جدير. أقول هذا القول أستغفر الله.